السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعي قناة Cuisine de لبنى، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. الفيديو ان شاء الله ديال اليوم يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نديروا هاد المسمن، كيجي هكا هاد المقله معمر، كيجي ولا اروع، كيجي غزال، كتجي هكا كيجي من الداخل ورقة ورقة، و surtout كيجي بنين. ان شاء الله تجربوه وينجح معكم. ما غاديش نطول عليكم وغادي نبداو ان شاء الله. هو الاول غنصاوبوا la farce باش غادي نخليوها تبرد، وعاد ان شاء الله غادي نعجنوا العجينة. يلا شمروا على الدريعات ديالكم، واللي تفرجت في الفيديو تنوض توجد ليا الدقيق وتعجن ليا هاد المسيمنات، وان شاء الله خليوها وصفه تنفعكم في رمضان، تعمروا المائدة الرمضانية ديالكم. هنا اول حاجة بديت بها هي درت البصله، كديروا القياس ديالكم وعلى حساب المسمن شحال غادي تعجنوا. هنايا انا خديت جوج البصلات كبار اللي دوزتهم في الروبو وشلطتهم رقاقين. خديت فلفله حمراء وفلفله خضراء، انا درت غير نص فلفله نص فلفله على حسب الكمية اللي غادي ندير، ولكن نتوما الى غادا ديروا فلفله حمراء وفلفله خضراء. والبصله انا كنبغي البصله تجي غالبه على الفلفله، داكشي علاش ما كثرتش الفلفله. غادي نشدو قزبور معدنوس، كنديرو واحد جوج معالق كبار. انا هذا درت به دايرة حدا الكوكوط، راه غتشوفوني درت على جوج د الجوايه، ولكن انا درت غير جوج معلقه، ما درتش هاد الكمية كاملة في المسمن ديالي. صافي غندير واحد جوج معالق كبار ديال القزبور ومعدنوس. صافي انا بالنسبة لي غادي نديرو لقامه، غادي ناخذ شوية ديال البزار، شوية ديال التحميره، بودره ديال الثومه، شوية ديال الخرقوم، ملح حسب الذوق. انا déjà دايرة شوية ديال الزيت وشوية زيت البلدية وشوية الزيت العادية. وهنايا المكون الرئيسي كنديرو واحد الطرف ديال الشحمه، انا كنديرو في congèle، ملي كنبغي هكا كنجبدو كنحكو، وغادي نحكو واحد المعلقة، جات واحد المعلقة كبيرة. هاد المعلقة كبيرة اللي كنديرو كتعطي واحد البنه واعرة، لا اقل ولا اكثر، معلقه كبيرة كتعطي واحد البنه زوينة. وصافي هنايا كنبقاو نخلطو حتى تنحصلوا على هاد الشكل. انا غادي نخليها مزيان حتى تشحر ونحس بكل شيء طاب. وهنا غندوزو العجينة. بالنسبة لي انايا درت الدقيق، انا درت عجينه قليله ما كثرتش بزاف، ولكن نتوما تقدروا تدوبلوا المقادير. انا درت نص زلافه ديال الفينو وزلافه كبيرة ديال الدقيق القمح، دقيق ال force. هنايا درت مليحة وشوية ديال السكر، وعجنت بنص كاس ديال الحليب وكملت بالماء. نص كاس د الحليب الا كان عندكم من الاحسن، كيعطي واحد الطراوه واعرة لهاد العجينة. ما كانش عندكم كيف العادة كديروا بالمتواجد وكتعجنوا بالماء. واحد العجينة اللي رطيطبه، الا قدرتوا تخليوها ترتاح كتخليوها ترتاح، عاد كتجيو تكوروها، ما قدرتوش كتكوروها وتخلوها ترتاح بمرة. صافي انا هنايا غادي نبقى مضاربة معاهم حتى غادي نخرج منهم الكويرات اللي محتاجه. ما كيجيوش صغيورين اللي مسمنات، انا درتهم كبار، وانتم عينيكم ميزانكم، الا بغيتو تخرجوهم كبار تتخرجوهم. بما ان حنا كنديرو مسمنه في وسط مسمنه، كنحاول نجيب جوج بجوج باش يجيوني هما هذوك القياس. انا هنا درت 10 ديال الكويرات باش يخرجوا ليا 5 ديال المسمنات كبار. كي قلت لكم نص زلافه ديال الفيلو وزلافه كبيرة ديال ال force. صافي هنايا غادي نكمل الكويرات ديالي، غادي نديرهم شوية بالزيت باش ما ينشفوش، كنغطيهم بواحد ال film alimentaire وغادي نخليهم يرتاحوا واحد 10 دقائق ونعاودوا نرجعوا باش نخدموهم. صافي من بعد ما كدوز واحد 10 دقائق كناخذوا المسمنات ديالنا وكنبداو نديرو بالزيت وكنسرحوا. كتكون العجينة طلقات وكتجينا ساهله باش نخدموها. صافي وبالنسبة la farce ديالي راه كتكون باردة تماما، ما تخلوهاش تكون سخونة لان هي اللي غتقطع لكم الورقة. صافي وبالنسبة للكميه اللي كنديرو راه ما كنعمروش بالحشوه، كندهنو غير بحال هكا كي تتشوفوا في الفيديو. كنديروا واحد المعلقة ولا كبيرة ولا معلقه ونص وكنسرحوها على داك العجين. صافي، وكنلويوها بحال هكذا وغادي نحطوها على جنب، وغنمشيو نديرو الثانية اللي غادي نعاودو فيها الاولى. تبعوا غير الفيديو، راه كلشي واضح باش ما نكثرش عليكم الهضرة بزاف. غادي نشرح لكم هاد الاولى وبخير نخليكم تشوفوا الفيديو. صافي، هنا كنسرحوا الثانيه، كنديروا نفس الشيء، كنسرحوا غير بالزيت. غنهزو واحد شوية ديال la farce ندهنو، وكنجيبوا العجين كنديروه هكا في الجنب، وغادي نلويو بحال بغينا نلويو مسمنه من الاول، وغنسدو عليها بحال هذا الشكل وغادي نلويوها. كنجيبوا العجين وكنديروه هكا من الفوق، وغادي ندوروها ونحطوها تطلق مع راسها، وغنعاودو ندوزو نديرو الثانيه. انا نخليكم تشوفوا الفيديو ونعاودو نتلاقاو. صافي، هنايا من بعد منين كنبداو نقربوا نساليو، كنبداو نكرسوا العجينة الاولى اللي درنا. شوفوا العجينة تبارك الله ما شاء الله عامرة فقاعات. راه كي قلت لكم منين كترتاح وكتعطيوها الوقت ديالها كتجي واحد العجينة اللي غزاله. بالنسبة للدلك، راه شفتوني انا دلكتها واحد شوية في الروبو، تقدروا غير دياو تجيبوها شوية في يديكم وصافي. انا غير درت الروبو. هنايا غادي نبداو كنطيبو، كناخذوا المقله كتسخن وكنبداو نطيبو. كنديروا شوية ديال الزيت الا بغيتو، ما بغيتوش كتخليوه غير هكذاك. اصلا هو مع فيه داك ليدام ديالو راه غادي يبدا يطلقوا، وكنبقاو نقلبوا فيها حتى كتحمر لينا مزيان. نحمروهم كيكونوا احسن. الناس اللي وصلوا معايا حتى لنهاية الفيديو، شكرا لكم، كنبغي نشكركم بزاف. نتمنى تخليو لي واحد البصيمة، واحد التعليق كيف العاده. شكرا للتعليق ديالكم الزوينه. بغيت نشكر المتتبعين الجداد يلا التحقوا بنا القناه، شكرا لكم. كنشكر الناس القدام. واحد الفيديو كنت درتو وقلت شكرا الناس الجدد وما شكرتش الناس القدام. كنشكر الناس الجدد والناس القدام. قال لك الجديد ليه جده والبالي لا تفرط فيه. الا نسيت شي نهار ما ذكرتكمش، راه غير حيت نسيت، ماشي شي حاجة اخرى. نتمنى تبارطاجيو الفيديو كي قلت لكم باش يطلع شي شوية ويقترحوا حتى هو اليوتيوب على ناس اخرى. فضلا وليس امرا. دمتم في رعاية الرحمن، والى فيديو قادم ان شاء الله.